مقنوش حياتي حبيبتي، بلكت كلاص مي. مو تدلل، اصير لك كلاص مي هسه اجي لك وجهي. يما شلون تمشي يما، شلون تمشي يما، يما. وهذا كلاص مي جبت لك بكلاص الانقور. انت حياتي، هو لو ما جبنا انقور احنا منين كلاصات اصلا؟ يما فدوة شلون انت تخبل، فديتك انا. ام قنوش، ها حبيبي، ها يا عمري. اقول لك عيني حبيبتي، اني راح اروح شوية جماعتي وارجع، ما اتاخر بالقهوة، ماشي؟ يلا دير بالك على نفسك. ماشي ماشي حبيبي، بس لا تتاخر، خوش؟ يلا لين دير بالي عليك. يلا الله يوفقك. يلا bye bye. جديدك خادم. خادم تجيبها؟ خلي. الله يساعدك. هلا مصطفى، شلونك؟ شو اخبارك؟ ان شاء الله بخير. الله يحفظك. مرتاح ان شاء الله. انت الله يسلمك. مرحبا. شو اليوم؟ رحم الله. شو اليوم اشوفك فرحان؟ شو ما افرح، مو راح اتزوج. ليش انت مو متزوج؟ يا معود ليش انت ما دريت بالقرار الجديد؟ يا قرار؟ يقول لك اللي يتزوج ارملة. اي ارملة ولا ابو لهب؟ ارملة ولا ابو لهب؟ كمل كمل. يقول لك اللي يتزوج ارملة يعطوه 10 ملايين. لا 10 ملايين عمي، تحسب به للصبح ما يخلصك. تحسب به والله 10 ملايين. اي والله. يعني راح اروح اطلق انا من هسه. الله وياك. اذا اشوف 10 ملايين. ايه ايه من نفسك ميت، من نفسك ميت، من نفسك ميت. وينك؟ وش ما صاير لك؟ حبيبي ايش بيك؟ شو اشوفك عصبي؟ هاي اول مرة اشوفك هيك. تعالي على عينك يا تجيبي لي مي ما سالي وانا عبالي مال بنتا ضحكين علي وليك. ايش بيك؟ شو كنت تطلع علي سوالف؟ والله العظيم جبت لك مي مال فلتر مو مال سالي. بعد كل هذا العمر وهاي السنين تضحكين علي وتردين تسمميني. وليش ليش ليش؟ مع الاسف عليك، مع الاسف عليك. شنو شايف هذا الخبر هسه بالتلفزيون جاي؟ انا كنت خايف بس لا اشوفه وشفته، مو؟ قالوا لك؟ مع الاسف عليك. يعني شنو الفلوس راح تغيرك علي؟ بعد كل هاي السنين الفلوس تغيرك علي؟ مع الاسف عليك. اي والله. بس ليش؟ انا بحياتي ما غيرت الفلوس، لا الالف ولا الالفين ولا الورقة ولا المليون ولا المليونين، بس مع 10 ملايين واقفة. لم اغراضك وروح لك. الم اغراض مو؟ بس انت مو.